السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير ان شاء الله. يدخل عليكم هذا رمضان بالصحة والعافية وباش ما كتمناو. اليوم ان شاء الله جيت نحضر معكم الطريقة ديال كيفاش كندير العجين ديال البيتزا. كنديرهم انا صغار، ميني بيتزا، وغادي نوريكم الطريقة ان شاء الله كيفاش كنحضرهم في البيت. وكيجيو رطبين صراحه، ما كتجيش يعني عجينه قاصحه، كتجي زوينه. غادي ندير معكم يعني نوريكم المقادير. كناخذ هنايا عندي الدقيق 2 كيسان د العنبه ديال الدقيق. المهم انا هادشي اللي كيكفيني، حيت كنديرها بيتزا كتكون يعني ميني بيتزا كتكون صغيره وعلى حسب الافراد ديال الاسره. كناخذ هنا 2 كيسان د الدقيق د العنبه، وهنايا راس معلقه راه ما عامراش، غير شويه ديال الخميره راه ما كنديرش بزاف حيت سخون الحال. هنايا عندي الخميره، شويه الخميره ماشي بزاف. هنا كنسم العجين ديالي بشويه ديال الابزار. هنايا راس معلقه ديال الابزار، غير شويه ماشي بزاف حتى هو. المهم ما كتحسش بديك النسمه ديال الدقيق. هنايا شويه ديال الملح، راس معلقه ديال الملح. المهم هنا العجين ديالنا كيجي مسم، ما كتحسش يعني بالفرق ما بين العجين وما بين يعني داك المقادير ديال البيتزا ديال الفلفله والطماطم. هنا كنسمها بالزعتر، كنكون غسلته يعني ونشفته. ها هو الزعتر، كنحكو مزيان بيدي بهذا الشكل هذا. كتجي العجينه مسمه، كنكثرش حقاش راه كنضيف فيها الزعتر زوين صراحه. ها هو مسيم. هنايا عندي معلقه كبيره ما عمراش ديال الزبده، يعني بحراره المطبخ. كنديرهاش كامله، نخلي شويه نصبص هادشي هنايا. والعجينه ديالنا كنعجنها بالحليب ديال البيتزا، ما كنعجنهاش نسيت ما ضفتش زيت الزيتون. هي انا رجبتها حدايا معلقه كبيره ديال زيت الزيتون. ها هي كنمسج الخليط ديالي على هذا الشكل هذا مع الدقيق. كتجي عجينه رطبه صراحه وكتجي زوينه. هاد رمضان تلهيت، ما بقيتش كنصور حتى شي حاجه، ولكن ان شاء الله في هاد الايام غادي نصور معكم بعض الوصفات. يعني 2 كيسان ديال الدقيق راه كيخرجوا لي يعني داكشي اللي غادي. ما كنبغيش نخلي العجينه صراحه، ما كنبغيش ما غادي ندير كميه كثيره ونديرها في المجمد. غتجي زوينه يعني غتنفع، ولكن ما كنبغي ندير يعني غير اللي غادي يتكل احسن. ياك اسعاد؟ داكشي احسن الانسان ياكل شي حاجه طريه. داكشي دابا غادي نضيف. الله يبارك فيك. دابا غادي نضيفو الحليب ديالنا شوي بشوي. الحليب ما كيكونش دافي بزاف، شويه وصافي. ونبقاو على هاد الشكل هذا كنجمعو العجين ديالنا. دابا راه درت معكم يعني فيديو، راني ما قطعتوش، درت معكم خطوه بخطوه، ما قطعتش الفيديو صافي. الفيديو اللي غادي نقطع صافي، بغيتكم يعني تحضروا في كلشي. غادي نجمع العجينه ديالنا. انا كندير عجينه ما كنديرهاش غليظه، كنديرها رقيقه صراحه. ونبقاو على هذا الشكل حتى كنجمعوا العجين ديالنا، وغادي نوريكم الشكل النهائي ان شاء الله.
هنا من بعد ما كنجمعوا العجين ديالنا كيولي على هذا الشكل هذا، كيولي رطب صراحه. يعني الحليب على حسب الخلط، كتولي العجينه ديالنا صراحه رطبه زوينه. هذا هو العجين ديال البيتزا ديالنا. غادي نغطيه دابا بواحد الغطاء بلاستيكي ونخليه 5 دقائق، ماشي بزاف صافي. كنغطي عليه وفاش وكنقطع يعني على شكل دوائر او مربعات او مستطيل، يعني كيف ما بغيتو البيتزا ديالكم، ولا كديروها خبيزه كبيره كيف ما بغيتو، يعني على الطريقه اللي بغيتو نتوما. صافي كتدخلوها للفرن، كتضربوها بالفورشيط، كديروها في اللاطه، كتدخلوها للفرن. وجوج كيسان ديال الدقيق ديالنا، هادشي اللي عطانا في العجين. عطاني جوج ديال البيتزات صغار، المهم متوسطين وجوج صغار، وشط ليا هاد العجينه هادي الصغيره. المهم هادشي ديال جوج كيسان ديال الدقيق والمقادير اللي عطيتكم. كنرققها بحال هكذا نبدلك مزيان، كتجي رقيقه. ها هي على هاد الشكل هذا كتجي رقيقه. كندهن اللاطه ديالي بالزيت، وكنحط البيتزا ديالي هنايا وكنضربهم بالفورشيط، وغادي نمشي نشعل الفرن باش نطيبهم، يعني الطياب ديالهم اللي معروف. ونستمر على الطريقه هذه، وان شاء الله نوريكم الطريقه كيفاش كنوجد يعني لاصوص طوماط، وكيفاش كنوجد يعني الفلفله. كندير انا بالكفته، ما كنديرهاش بالطون، وكل واحد يعني على حساب يعني الذوق اللي كيعجبو. ونستمر على الطريقه هذه يعني اللي كيعرفها الجميع. المهم هذا الشيء هو اللي خرجت ليا، وما بغيتش ندير يعني دوك ميني بيتزات صغار، درت كبار حسن باش نختصر. ودابا غادي نوريكم المقادير اللي كنحتاجو، يعني العجين ديال البيتزا ديالنا. هنا وجدت العجين، هنا راه وجد صافي، عطاني 4 ديال يعني الدوائر، هنا جوج كبار وجوج صغار، هادو كافيني. وهنايا عندي المقادير اللي كنحتاج فيهم. هنا العطريه يعني ابزار، سكنجبير، خرقوم بلدي، ملح. وهنايا عندي طماطم، هنايا مطيشه، حكيت 4 ديال المطيشات. وهنايا عندي فلفله حمراء، فلفله صفراء، فلفله خضراء. هنايا معجون الطماطم. وهنا عندي الكفته وزيتون اسود. وهنايا زيت الزيتون وكاس ديال زيت المائده. هادشي اللي كنحتاج. وغادي ندير يعني دابا كل حاجه بوحديتها باش طيب. الكفته بوحديتها والفلفله ونسيت ما قلت لكمش الجزر، كيعجبني انا الجزر فيها. هنايا محكوك حتى هو غادي نضيفو مع الفلفله. وغادي ندوزو ان شاء الله، وغادي نوريكم الطريقه كيفاش كنوجدوها. دابا غادي نوجدو لاصوص ديال الطوماط ديالنا. هنا غادي نديرو 4 ديال المطيشات اللي درت، حبات ديال المطيشات هما. غادي ندير معاهم هنايا زيت الزيتون، واحد شويه من زيت المائده، ما نديرش بزاف، الكسر ما نحتاجوش كامل، باش مزيته. غادي نضيف هنايا شويه السكنجبير، ماشي بزاف، شويه باش نعرف. شويه الملح،
شويه د الابزار، شويه د الخرطوم بلدي، هنا غادي نضيف معاه المعجون ديال الطماطم، ها هو معلقه كبيره. غادي نشعلو ليه على نار يعني باش يعقد لينا الخليط. دابا غادي ندوزو عاوتاني نوجدو كاسرونه ديال الخضر، كندوزو هنايا غنديرو شويه تقريبا 2 معالق كبار ديال زيت الماكله، نضيف لهم شويه ديال زيت الزيتون، ملعقه. هنايا عندي فلفله خضراء، هنا فلفله صفراء، هنا فلفله حمراء. مغاديش ندير كامله، منديرهاش كامله. هنا غادي ندير جزر محكوك، حتى هو يعني نفس العطريه. غنديرو شويه ديال الملحه، منديروش بزاف حيت الملحه بزاف ما زويناش. هنايا شويه ديال الابزار، شويه. هنايا شويه سكينجبير، باش ندوزو عاوتاني باش ندير لكم عاوتاني الكفته ديالنا. هنا شويه ديال الخرقوم بلدي هو، وغادي نشعل ليهم بجوجهم يعني على نار مهيله مع التحريك، وغادي ندوز باش نوريكم الطريقه ديالهم كيفاش ولاو ان شاء الله. هنا من بعد ما كيطيب لاصوص ديالنا والفلفله ديالنا، نضيفو دابا الزيتون الاسود باش ندوزو عاوتاني باش ندوزو الكفته. طابت لينا الفلفله ديالنا والجزر، وغادي نحركو معاهم الزيتون. ونخليوهم غادي ندوزو للطريقه باش نوجدو الكفته وشنو كنحتاجو فيها. هي ما كنحتاجو فيها حتى شي حاجه، كطيبها بوحديتها مع شويه الزيت والملح والابزار. ودابا غادي نوجدو الكفته ونخليو الكاسرون ديالنا اللي حيدنا من الخضر. هيا غادي نديرو شويه الزيت المائده، هنايا الكفته. هنايا ما كاملاش راه يعني على حسب الخويزات وغادي يشيط، يعني راه ماشي. نضيفو لها حتى هي شويه ديال الملح، نولعو الصاله شويه ديال الملح ماشي بزاف، شويه ديال البهار، شويه سكينجبير باش نحسو بالنسمه ديال الكفته، شويه ديال الخرقوم بلدي. وغادي نحركوها وغادي نشعلو عليها النار مهيله حتى كتشحر، كطيب كامله مزيان. غادي نحطوها باش ندوزو عاوتاني للطريقه ديال التقديم. هاهي الكفته ديالنا كنديرها في الفرادة كتشحر مع الزيت. وغادي نطفيو عليها باش ندوزو نحضر معكم الطريقه كيفاش. ولا غادي ندوزو دابا باش نزينو. ولا نسيت ما ذكرتلكمش بالفرماج، كنت مازال ما حبيتوش. غادي ندوزو غادي نصايبو وحده بوحده. نديرو لاصوص هو الاول بالشكل هذا، باش نديرهم في البلاطه عاوتاني ونعاود ندخلهم للفرن باش يذوب داك الفرماج. غادي ناخدو الكفته
الخضره ديالنا، طيب الزيت والتطبيق. هي الخضره كتجي زوينه صراحه، البيتزا ديال الدار ماشي هي ديال الزنقه. غادي نحطها هنايا عاوتاني نقرا. حتى العجينه ديالها كتجي مسمى يعني بالزعتر وديك الحراره ديال الابزار، واخا ما كيكونش حار بزاف ولكن كتجي زوينه الصراحه. متاكده غادي تعجبكم الا جربتوها. وغادي نضيف هاد الصغيورين هادو لكن هو بولدي. انا مولفه كندير ميني بيتزا يعني صغيره، كندير كبار ولكن الوقت مازال شحال من حاجه تبعاني، اختصرت درتهم جوج كبار بركه. المهم هادشي اللي عطاني يعني القياس ديال جوج كيسات ديال الدقيق، هادشي اللي عطاوني، هادشي اللي خرجوا ليا في العجين. ونكمل على الطريقه وغادي نوريكم الشكل ديالهم ان شاء الله من بعد ما نبغي نضيف لهم الفرماج. غادي نضيف لهم الفرماج باش ندخلهم الفرن. نخلطهم بعدا باش تشوفوا الشكل ديالهم. هذا الشكل هذا، شوفوا الديكور ديالهم صراحه زوين. ودابا من بعد ما غادي نقرب معكم على هذا الشكل هذا. كيجيو نسمين بديك الفلفله بالخصوص الفلفله الحمراء كتطلق واحد كتكون حلوه هي زوينه. ودابا غندخلهم الفرن باش نوريكم الشكل النهائي ديالهم ان شاء الله من بعد ما يوجدوا. هو الشكل النهائي ديال البيتزا ديالنا من بعد ما كنخرجها من الفرن كتجي على هذا الشكل، كتجي زوينه صراحه لذيذه بزاف. والعجين ديالها كيكون رطب بزاف، ماشي يعني قاصح ولا كتجي رطبه. كنتمنىكم تجربوها ان شاء الله.